السلام عليكم الإخوان، كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في القناة ديالكم العلم نور. قبل ما نبداو الفيديو هبطوا تابوناو عندي وفعلوا الجرس. ان شاء الله غادي نشرحوا جميع لي كور ديال البروميير اني لا دوزيام اني وان شاء الله حتى لا تخوازيام اني. دونك غادي نفاسيليتيو لي كور ما امكن، غنحاول اني نشرح لكم ونبسط لكم المسائل ما امكن. دونك اخوتي ما تبخلوش عليا بجيم وتابوناو ضروري في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد. وعلى بركة الله كنا سالينا لا بروميير بارتي ودخلنا في لا دوزيام بارتي، ولا دوزيام بارتي سالينا من لالتيراسيون. دونك ان شاء الله غادي نبداو في ليروزيون. دونك غادي نبداو ان شاء الله في l'érosion. L'érosion correspond à la mobilisation des produits de l'altération. يعني دوك لو برودوي ديال l'altération اللي تالتيراو. بعدا اللي ما شافش الفيديو الاول ديال لي زالتيراسيون، كاينين دو فيديو، لا بروميير بارتي لا دوزيام، يمشي يشوفهم باش يعرفنا فاش كنهضروا حنايا، باش يكمل معنا الطريق باش يعرفنا شنو كنا كنقولوا. دونك correspond à la mobilisation des produits de l'altération، يعني هادوك لو برودوي اللي تالتيراو لينا دابا كيتموبيليزاو، يعني كيتحركوا لينا، يعني كنحركوهم، يعني كيتحركوا من بلاصتهم. وهاديك العمليه باش كيتحرك من بلاصتو اولا كيتقلع من بلاصتو كتسمى l'érosion. Donc c'est l'ensemble de phénomènes qui enlèvent, qui arrachent les débris, les particules issues de l'altération et modification des reliefs. يعني كيكون عندنا واحد الصخره، كتكون واحد الصخره في واحد البلاصه، هذيك الصخره كتحيد من بلاصتها وكتولي ليبغ، يعني ما كتبقاش لاصقه في بلاصتها، يعني كتولي ليبغ. هذا كتسمى عمليه ديال ليروزيون. وهاد ليروزيون حنا غنشوفو كاينين بزاف ديال لي تيب ديال ليروزيون وحنا غادي نشوفوهم باغ ديتاي. وهاد العمليه هادي كتموديفي لنا لي غولييف. يعني الا كان عندنا مثلا واحد الجبل هنايا فيه الحجر، هنايا الحجيرات هنايا، هذاك الجبل اتوقع عليه موديفيكاسيون باغ ليروزيون. يعني هذا الحجر هذا يبقى يتحيد ويطيح ونحيدوه ويطيح وعاود نحيدوه ويطيح. واحد النهار هذا الجبل هذا غيولي حد هنايا، واحد النهار هذا الجبل هذا غيولي حد هنا، واحد النهار غيولي هكا، واحد النهار غيولي واحد لا سيرفاس اللي هي بلات بحال هكا. يعني موديفيكاسيون دي غولياف، يعني التضاريس كيتبدلوا لنا وكيتموديفياو. Il s'agit d'un phénomène d'usure des roches. Les reliefs montagneux sont peu à peu remplacés par des surfaces plus ou moins planes. هذه اللي دابا ذكرنا، يعني الجبال او التضاريس كامله يعني كيتبدلوا كيوليو دي سيرفاس اللي هما بلان، يعني كيوليو سهول باغ ليروزيون. يعني باغ ليروزيون هي كما قلنا ان لي بارتيكول كيتحيدوا من بلاصتهم بعوامل، هذوك العوامل احنا غادي نشوفوهم في الفقرات الجايه. de faire remplacer la surface plus ou moins plane de faible altitude appelée la surface d'aplanisement. De faible altitude appelée la surface. هذيك la surface ملي غادي تحيدنا داك الجبل من بلاصتو هذيك غتسمى la surface d'aplanisement. En général, l'érosion fait ensuite au processus d'altération qui désagrègue les roches et produisent des particules sédimentaires, mais parfois l'érosion agit sur des roches non altérées. يعني عندنا l'érosion، يعني دائما ما l'érosion كيكون دائما تابع لنا لالتيراسيون. في اغلب الاحيان، ماشي دائما وانما في اغلب الاحيان. وفي بعض الاحيان كيكون ليروزيون ديريكتومون. يعني كتكون عندنا، حنا قلنا بان لالتيراسيون كتكون واحد الحجره كطيح عليها الشتا، لا طومبيراتور، الثلج وهادي كتبدا تشقق ديك الحجره، واحد اللحظه كتفرتت ديك الحجره، كتولي دي بارتيكول. هما هادوك لي بارتيكول هما دابا هاد الحجره تفرتات ولات واحد شويه، هاد لي بارتيكول هادو غيزيدو يتفرتوا غيوليو بحال الرمله مثلا، وغيبقاو شي وحدين منهم اللي هما كبار. هاد لي بارتيكول هادو وقعت لهم لالتيراسيون هنايا، لالتيراسيون. من بعد هاد لي بارتيكول هادو غادي نجيو هنا، شنو غتوقع لهم؟ غيوقع لهم ليروزيون. شنو هو ليروزيون؟ ليروزيون هما اننا غادي نحركوهم من بلاصتهم، غادي يتقلعوا من بلاصتهم اللي هي اوريجينال، يعني غادي يتحركوا من بلاصتهم وغادي ليروزيون. عاد كاين من وراها لو ترونسبور. يعني انك
تديهم لواحد البلاصه واحده اخرى، وين ليغوزيون مجرد انك كتحيدها من بلاصتها كتسمى ايغوزيون. وحنا نشوفوا هادشي باغ ديتاي. وليغوزيون قلنا سوا سويفي لالتيراسيون، يعني سوا كيجي من وراء لالتيراسيون، سوا ان ليغوزيون كيكون اوريجينال، يعني كيكون ديريكتومون، يعني كتكون عندنا حجره هكا مثلا، حجره بحال هكا واقفه في بلاصه، غيجي واحد النهر اللي هو عنده واحد التدفق اللي هو كبير بزاف، وعنده واحد لا توربولونس، يعني الماء كيتحرك فيه بواحد السرعه كبيره، وكيكون الماء جاي بواحد السرعه اللي هي كبيره. اش كيوقع؟ غادي يقلع هاد الحجره من بلاصتها، يعني غيوقع لها ايغوزيون، غيقلع ديك الحجره من بلاصتها، يعني غتولي عندنا واحد لا سيرفاس هكا والحجره ها هي مقلعه من بلاصتها. اوكي، وغادا ترونسبورت هذيك الساعه غادي تتحرك. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا شنو هي ليغوزيون. يعني هاد الحجره هادي كنسميوها نو التيغي، حيت ما اصلا ما وقعتش ليها، ما يعني ما تشققاتش، وهادي يعني لوريجين ديال الحجره تحرك. il dépend de plusieurs facteurs. هاد ليغوزيون هذا عنده بليزيور، يعني بزاف ديال العوامل. لا طاي دو ماتيريال، يعني لا طاي ديال الحاجه، يعني لا طاي ديال ديك الحجره اولا داك البلوك. لي بلوك سون موان فاسيلمون ايرودي كو لي سابل، يعني قالك لي بلوك سون موان فاسيلمون ايرودي كو لي سابل. يعني الرمله مثلا، شدينا الرمله، حطيتي الرمله مثلا هنايا، مثلا الرمله عندك هنايا، جيتي خويتي عليها واحد السطل. انا نعطيك مثال باش تفهمني شنو كنقصد لك. مثلا خويتي واحد السطل ديال الماء هنايا، هذاك السطل ديال الماء ملي غتخوي على ديك الرمله، شنو يوقع؟ غادي تتحرك من بلاصتها، بيان سور غادا تتحرك من بلاصتها. ولكن الا كانت حجره وجيتي خويتي عليها سطل ديال الماء، واش هذيك الحجره غادا تتحرك؟ ما بيان سور ما غيوقع عليها والو. يعني لا طاي واحد العامل اللي هو مهم. يعني كل ما كانت لا بارتيكول صغيره، ماشي كل ما، حيت لاغجيل عاوتاني راه غادي يلصق. يعني كل ما كانت لا بارتيكول كانت صغيره، كتكون فاسيل ايرودي من البارتيكول اللي هي كبيره. حيت واحد لا بارتيكول اللي هي كبيره خصها واحد النهر يكون كبير بزاف باش يقدر يحركها بزاف من بلاصه، يعني خصها واحد القوه جارفه كبيره بزاف. هادشي علاش كنهضروا على لا طاي دو ماتيريال. هنا لانتونسيتي دو لاجون ديروزيون. لانتونسيتي دو لاجون ديروزيون هما قلنا هنايا كاين خصها واحد النهر اللي هو يكون تيربولون، يعني يكون في، كتعرفوا دوك الانهار اللي كيكونوا مخلوطين وكيضربوا في الحجر ومجهدين بزاف، هادوك كتكون عندهم واحد لا توربولونس اللي هي كبيره. لا توربولونس هي ديك التخلويضه ديالهم اللي كيكونوا تخلوضوا مزيان، يعني بحال شي موجه ضربت. تعرف الموجه ملي كضرب بداك الجهد ديالها، هذيك هي لا توربولونس. ملي كتخلي داك التشاش نايض تما، هذيك هي لا توربولونس. يعني ملي كتكون لا توربولونس ديالها كبيره، وكيكون واحد لو ديبي ديالها، واحد السرعه ديالها كبيره، والماء دايز منجرف كبير، كيكون فاسيل ايرودي، كيكون سهل باش انك تحيدها من بلاصتها. ولكن ملي كيكون الماء دايز غير بشويه، راه ما يمكنش تهز ليه حجره بحال هادي. ولكن يمكن لك تهز له صابل، ولكن حجره بحال هادي ما يمكنش. يعني لانتونسيتي دو لاجون دو ريزون دو ليروزيون. لاجون دو ليروزيون سوا الريح، سوا الماء، سوا الثلج حتى هو. وحنا نشوفوا باغ ديتاي هاد المسائل هادو. انا كنحاول نشرح لكم بوغ فاسيليتي لو كور. لا توبوغرافي كاين لي مونتاني، كولين، بلان، فالي. لا توبوغرافي دونك على حساب لا توبوغرافي، يعني سوا عندك جبل، سوا تله، سوا هضبه، سوا على سيرفاس اللي هي بلان، يعني السهول. يعني كل وحده غتميز بواحد لو تيب ديال ليغوزيون كيفاش غادي يكون. هنا في لا سيرفاس اللي هي بلون، هاد لا سيرفاس اللي هي بلون، يعني الا بقى دايز لنا واحد الواد من هنايا مثلا، الواد دايز من هنا، اش غيوقع؟ غيتقب ديك البلاصه، يعني غيشكل لينا بحال هكا، غيشكل لينا وسط منها واد. ولكن الجبل الا بقى كيتيغودا مثلا بالريح وبالشتا وهادي، اش غيوقع؟ غيبقى غادي وكينقص، غادي وكينقص، غادي وكينقص، غادي وكينقص، حتى غيولي بلان. عاوتاني هادي نفس القضيه. دونك كل وحده من هادو عندها واحد عندها حتى هي كيفاش غادا تيغودا، كيفاش غادي نحيدو لها هذيك لو بارتيكول. هي سولون لا توبوغرافي. لا بريزونس او نون دو فيجيتاسيون، لا كوفرتور فيجيتال دونس بروتيج دو ليروزيون. يعني البلايص اللي كيكون فيهم الربيع صعيب باش انهم يتيغوداو، حيت الجذور ديال الشجر مثلا، نعطي مثال، مثلا الجذور ديال الشجر
مثلا الجذور ديال الشجر راه كيتبتوا التربه في بلاصتها، التربه كتثبت في بلاصتها. يعني كل ما كان البلاصه فيها الربيع بزاف، يعني الربيع، كل ما كان البلاصه فيها الربيع بزاف، يعني حتى يعني هو الربيع بالخضر، يعني كل ما كان البلاصه فيها الربيع، يعني هذا الربيع هذا راه طارق الجذور ديالو هنا، يعني صعيب باش انه يتيغودا، يعني صعيب باش انك تقلع داك التراب من بلاصتو اولا داك الحجر من بلاصتو، يعني كيولي صعيب بزاف. وهاد ليغوزيون هذا فيه ليغوزيون ايوليان، فيه لاكسيون دو لا بلوي، وفيه ليغوزيون فلوفياتيل اللي هو زعما ديال الواد، وفيه ليغوزيون ماران، وفيه وليغوزيون غلاسيير. حنا غادي نحاول نشوفهم ان شاء الله، ونحاول نزرب شويه في هذا الفيديو باش ما نزيدش نطول عليكم اكثر ويجيكم الكور ممل. Donc l'érosion éolienne, le vent est un agent d'érosion important et très efficace, particulièrement dans les zones désertiques, les zones côtières et les plaines à végétation éparse. Il s'agit de deux façons, par déflation et par corrosion. يعني قال لك هنايا le vent est un agent d'érosion important et très efficace, particulièrement dans les régions désertiques. يعني الهواء واحد لاجون اللي هو مهم بزاف، الريح واحد لاجون اللي هو مهم بزاف في ليغوزيون، حيت كما كتلاحظوا لنا كان عندنا واحد الكتبان رمليه هنايا، كان واحد الجبل ديال الرمل، وبالريح هاد الكتبان تحول لهنايا. علاش؟ حيت انا نحاول نشرح لكم. مهم وكيكون مهم في لي زون ديزيرتيك، يعني في الصحاري ولي زون كوتيير اي لي بلان، وحتى في البلايص اللي هما اللي كيكونوا بلان، يعني كيكون الريح ضارب فيهم مزيان، بلان اي فيجيتاسيون اي بار اي ساجي دو فاسون بار ديفلاسيون او بار كوراسيون. شنو هي هنايا الريح بار ايوليان؟ مثلا عندك هنا سيدي واحد الجبل هنايا ديال الرمله مثلا، انا ما رسمتوش لكم مزيان. ملي غيجي الريح هنايا شنو غادي يوقع؟ غادي يضرب الريح، شنو غيهز هاد لي بارتيكول غيهزهم، غيحولهم لهاد الجهه هادي. والريح الحركه ديالو كتكون بحال هكا، يعني هاد لي بارتيكول يتهزوا، عاوتاني هاد لي بارتيكول هنا يتهزوا، يعني هذا فين غيولي هنايا واحد شويه، هذا غيولي هنايا واحد شويه، هذا غيولي هنايا. يعني هاد الجبل هذا يقدر واحد النهار يولي لنا هنايا، من هنا غيتحول لينا هنايا، غيبقى يدفعوا الريح بحال قلتي كيدفعوا. هذا هو ليوليان. وكيكون مثلا كتكون هنايا، مثلا كتكون واحد الشجيره صغيره، وهنايا شجيره صغيره، وهنا ما كاين والو. مثلا هنا شجيره صغيره وهنا شجيره صغيره، وهنا بيناتهم ما كاين والو، يعني كاين غير التراب والحجر. هنا ليغوزيون كيكون ساهل في هاد البلاصه، ولكن هنا كيكون صعيب حيت الشجره شاده لك داك التراب هنايا. يعني حتى في لي فيجيتاسيون ايبارس كتسمى في لي زون بلان، يعني ما فيهم في لي زون بلان، يعني في السهول، يعني البلايص اللي ما فيهمش التضاريس، ما فيهمش الجبال والتلال، كيكون ساهل، يعني كيكون الهواء كيضرب فيهم ساهل، يعني ماشي مغطيها شي جبال او ولا شي حاجه. فيجيتاسيون ايبارس هي ملي كيكونوا لي فيجيتاسيون بعاد عليهم، يعني ليغوزيون غيدوز من وسط منهم وغيهز داك التراب والرمله والحجر اللي وسط منهم، يعني كتكون ساهله. وفي لي زون ديزيرتيك يعني في الصحاري حتى هو كيكون مهم. دابا هادو البلايص اللي كيكون فيهم لي غوزيون مهم، يعني كيكون فيه واحد الاهميه اللي هي كبيره، كيكون الريح عنده اهميه كبيره في دوك البلايص. لا ديف ولي غوزيون ايوليان فيه جوج، فيه لا ديفلاسيون وفيه لا كوراسيون و لابراسيون ايوليان. شنو هي لا ديفلاسيون؟ Le balayage des particules par le vent, la taille des débris transportés dépend de la force du vent. Le transport sera ainsi sélectif. Les particules fines et sèches seront balayées, laissant sur place les cailloux assez lourds. Ce processus contribue à la formation du hamada, des regs et des sébras. شنو هو la déflation? La déflation هي أنك بالريح كما قلنا بالريح، مثلا هنايا الرمله والحجار والصخرات كبار والرمله مشتته، الريح مني غادي يجي غادي يهز لينا الرمله اللي هي اولا التراب اللي هو رقيق كيسهل باش يتهز، ولكن الحجر ولي بارتيكول اللي كبار الحجرات الصغارين تيبقاو في بلايصهم، يعني كيبقاو فيكسين، خص واحد العاصفه جد كبيره باش ان تقدر تحركهم. هذه هي لا ديفلاسيون، وكيخلي الحجرات اللي هما كبار. وهاد لا ديفلاسيون كتكون الاغلبيه كتكون في الصحاري ياك.
وهاد لا ديفلاسيون كتكون لينا ثلاثه ديال الاشكال: لي حماده، لي غيكس اي لي سيبخا. وخصكم تشوفوهم في التصاور في جوجل، شنو هي لي حماده، شنو هي لي غيكس، شنو هي لي سيبخا، وغادي تعرفوا شنو هي لي حماده، لي غيكس اي لي سيبخا. لو بلاطو روشو دي ديزير. انا نحاول نقلب على التصاور ديال هاد الحماده لي غيكس اي لي سيبخا، ونحاول ندخلهم لكم في الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم. بلاطو روشو دي ديزير روشو، حيت دابا ما شفتوش بعينيكم لي غيكس شنو هما، راه ما يمكنش تفهموا مزيان. لو شون دو كايو انغولو après balayage des surfaces désertiques plan il y a le départ du poussière et sable. يعني هادو كيكونوا فيه لي بارتيكول انغولو، يعني كيكونوا بحال هكا، يعني ماشي هكا مدورين، كيكونوا هكا محادين، يعني في حاد. Les sépres la déflation continue d'arracher les débris jusqu'à atteindre le niveau des eaux souterrains. L'eau durcit la surface et se forme ainsi la grande dépression endurée. هاد les sépres شنو هما؟ هو واحد الصحراء كيبقى الهواء يضرب وهي غدا كتهبط غدا كتهبط كيضرب، وكيبقى يحيد لها في التراب من تماك حتى كتولي عندها هاد لا فورم مثلا، حتى كيوصل لي زو سوتيغان، يعني كيوصل لا ناب فرياتيك، يعني كيوصل الفرشه المائيه. كيبقى تخيل معايا كيبقى يتقب حتى كيوصل للفرشه المائيه. ملي كيوصل للفرشه المائيه كيطلع لك الماء هنايا، هادو كيتسماو لي سيبخا. كاينه قلنا لا ديفلاسيون هي هذه اللي شرحناها، وكاينه لا كوراسيون لا كورازيون ou l'abrasion éolienne et l'usure des roches par le vent armé de grains de quartz. Ces grains tendent à polir et user les roches même dures. Ce processus aboutit à la formation des roches en champignons car son action est plus importante à proximité de la surface du sol. Ok, un creusement des alvéoles et des taphonies à arrondir les cailloux et les grains de quartz. هنا شنو كنقولوا بلا كورازيون اي لابرازيون ايوليان؟ شنو هي بعدا لا كورازيون اي لابرازيون؟ كورازيون هي انك كتشد واحد الحاجه وكتبقى تحك فيها بزاف، كتحكها لا كورازيون. و لابرازيون ايوليان، ابراسيون ايوليان يعني كتحكها بالريح. كيفاش؟ حنا قلنا لو صابل، الرمله فيها لي غران دو كوارتز، يعني فيها حبيبات الكوارتز، يعني ها هي الرمله. وحنا شنو قلنا على الكوارتز؟ الكوارتز هو واحد المعدن اللي هو قوي بزاف، واحد الصخر اللي هو قوي بزاف، وقلنا كيتفورما لنا تقريبا في 600 دوغري سيلسيوس في الماغما لتحت، وكيكون ليه واحد كيكون عنده واحد لو غوفغوديسمون اللي هو ضعيف بزاف، يعني كتوقع ليه غوفغوديسمون اللي هو لون، وغوفغوديسمون في واحد الحراره اللي هي قليله، يعني كيتفورم لنا تحت الماغما. المهم منين كيطلع وكيتصاوب لنا الصابل، المهم حنا ما ندخلوش لي ديتاي. المهم لو صابل كيتكون لينا من لو كوارتز و دوطخ بارتيكول. كاين لورتوز، كاين شحال من حاجه، لو فالسيبات سمحوا لي، وشحال من حاجه. المهم هاد لو صابل هذا فيه لي غران دو كوارتز. هادوك لي غران دو كوارتز قلنا حنا بارتيكول اللي هما قاصحين بزاف. مثلا كيكون عندك جبل هنايا قاصح، فهمتي، جبل ديال الحجر. هادوك لي كوارتز حيت الكثافه ديالو القوه ديالهم اكثر من هذيك الماده مناش مصنوع هاد الجبل، يعني هادوك الكوارتز ملي كيهزهم الريح وكيبقاو يضربوا هنايا، راه عام على عام على عام هادوك لي كوارتز كيضربوا كيكشطوا ديك البلاصه، كيكشطوها يعني كيحكوها عام على عام على عام. شنو كيوليو عندنا دي روش اون شامبينيون، يعني هادوك حيت الريح كيكون كيضرب غير لتحت، ما كيكونش كيضرب الفوق، ولكن ما كيقدرش يهز لي غران دو كوارتز الفوق في السماء، كيهزهم. مثلا الريح كيضرب هنايا، وهنا الارض ياك غيهز معاه لي بارتيكول ديال لي صابل، يعني غيهز معاه الرمله. ملي غيهز معاه الرمله دوك لي غران دو كوارتز غيبقاو يتهزوا هنا، حيت ما يقدروش يطلعوا حتى لهنا، حيت غيتقلوا شويه، يعني كيتهزوا غير في هاد البلاصه التحتانيه. كتكون عندنا ديك الصخره هنايا قلنا كي غادا تحول لنا روش اون شامبينيون، يعني على هذا الشكل هذا، يعني بقاو تما كيضربوا غير لتحت حيت الفوق ما كاينش، تيبقاو يضربوا غير لتحت، تيبقاو يهرسوا هاد البلايص، كيهرسوهم حتى كيدخلوا حتى كيعطيونا واحد الحجره على شكل شامبينيون. فهمتوني ولا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوني. دونك اولا كروزي دي زالفيول اي دي تافوني، يعني كيتقبوا في الحجره دي تقيبات، اولا دي كايو، اولا هادوك لي بارتيكول هادوك اللي كيكونوا هنايا ديال الغران دو كوارتز بقاو تما كيتقاسوا بيناتهم، حيت الكوارتز ما كيقضي عليه غير الكوارتز، يعني ما يمكنش يقدر عليه معدن واحد اخر، حيت هو
قوي بزاف، قاصح بزاف، يعني كيتضاربوا بيناتهم، كيبقاو يتضاربوا بيناتهم هكا، كيبقى واحد يحك الاخر، واحد يحك الاخر، حتى كيوليو دي غران اغوندي، يعني كيوليو لي غران دو كوارتز مدورين. واصلا حتى ملي كيكونوا كيضربوا هنايا راه كيكونوا كيقدروا ان توقع ليه واحد، فهمتي، واحد الاثر اللي هو طفيف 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 جدا. ومع الملايين ديال السنين راه راه ضروري ما غادي يتهرس، راه ضروري ما غادي يولي سو فورم اغوندي. دونك لاكسيون دو لا بلوي. دابا دزنا مشينا من ليغوزيون ايوليان، مشينا لاكسيون دو لا بلوي، لو رويسيلمون. يعني لو رويسيلمون هو جريان ديال الماء. les gouttes les gouttes de pluie par leur impact génèrent une action érosive considérable, particulièrement sur les terrains non consolidés comme les sols. مثلا هنايا عندنا واحد الارض مثلا فيها التراب، مثلا فيها الطين، المهم ارض عاديه، كطيح الشتا. ملي كطيح الشتا المهم هنايا في الراس ديال الجبل شويه كيبقى يتجمع الماء، هنايا يتجمع شويه هنا وهنا، داك الماء كيتجمع واحد شويه، كيعطينا واحد لو غويسيلمون، يعني واحد الخطيط صغيور من الماء. وراكم كتشوفوه ملي كطيح الشتا، راه كيبان لكم خطيط صغيور غادي بالماء هكا، غادي الماء كيجري ملي كتكون طيح الشتا بغزاره. هذاك الخطيط ديال الماء ملي كيبقى غادي هكا غادي هذاك هكا، اش كيوقع؟ يعني كيجر لك، يعني كيتقب ديك البلاصه، كيتقبى غير شويه. علاش؟ حيت ديك الارض رطبه بزاف. هذاك الشيء اللي قالوا لنا هنايا، لي تيغان نون كونسوليدي، يعني هذيك الارض ما قاصحاش، يعني ديك الارض رطبه حيت فيها غير التراب. Les eaux de pluie qui ne s'infiltrent pas couvrent la surface terrestre d'une couche d'eau de faible épaisseur qui va s'écouler le long des pentes de manière concentrée ou diffuse. Cet écoulement ou ruissellement va entraîner les matériaux les plus fins, les argiles, les siltes et les sables, et le gravier vers l'aval, et laissant sur place les cailloux et les blocs. اوكي، هنا شنو عندنا في هاد لابارتي هادي؟ قال لك مثلا في واحد البلاصه كيقدر ان مثلا كطيح لينا الشتا، مثلا كطيح لينا الشتا في واحد البلاصه، وهذيك البلاصه امبيرميابل، يعني ما كدوش لينا الماء، يعني سواء ان داك التراب امبيرميابل، سواء ان ديك البلاصه فيها الحجر ما كدوش الماء، يعني الماء ما كيدخلش، ما كيدوش، ما كيتانفلتراش لتحت، ما كيتابسورباس من طرف الارض. يعني شنو كيوقع؟ كتولي عندنا واحد بحال قلتي المياهات غير مشتين، يعني المياهات مغطيين ديك البلاصه كامله، بحال شي ضايا كيوليو ضايا ولينا رقيقه بزاف. يعني الماء مغطي. هذاك الماء ملي كيتحرك هكا، كيتحرك كامل، يعني اون سيرفاس، يعني اون ديفوز، يعني كيتحرك هكا مشتت. يعني كيكون الماء بحال قلتي بانيو ديال الماء، وعمرتيه شويه، عمرتيه واحد شويه، كيكون كيتحرك بحال هكاك داك الماء، كيكون كيتحرك كامل لو لون ديال هذيك البلاصه، يعني كيكون كيتحرك على طول ديك البلاصه، سواء كيتحرك كامل هكا، سواء كيتجمع في واحد القناه وكيتحرك هكا مجموع. يعني هذاك الماء قالك شنو كيهز غير دوك لي بارتيكول اللي هما صغارين. شنو هما لي بارتيكول اللي هما صغارين؟ لاغجيل، لو سيلت، لو سابل اي لي غرافيي. يعني حتى الغرافيي دوك الحجيرات الصغيورين كيهزهم، وكيهز الرمله، وكيهز لاغجيل اللي هو الطين، ولو سيلت اللي هو واحد النوع ديال الطين حتى هو كيهزهم فيغ لافال. لافال شنو هي؟ لافال هي ملي كيكون عندنا هنايا مثلا هنايا الجبل، هاد الراس ديال الجبل كيتسمى لا مونط، ماشي الراس ديال الجبل، ولكن الراس ديال الواد، الراس ديال الواد، حيت الواد فين كيكب في البحر، كيكب في البحر، يعني هنا الماغ، يعني كيكب لينا في البحر. هذه لا مونط وهذه لافال، يعني الاخر ديال الواد، وهذا الراس ديال الواد كيبدا من هنا وكتسمى لافال، وهذه لافال هي فين كيخوي. يعني داك لا سيرفاس ديال الماء اون ديفوز كتجر لينا دوك لي بارتيكول كاملين رقاقين، وكتديهم حتى لافال، يعني كتجرهم كاملين بديك الشتا، وكتخلي لنا هنايا غير لي كايو اللي ماشي لي كايو، واخا نقولوا لي كايو المهم غير لي بلوك اللي هما كبار، الحجرات اللي هما كبارين. داكشي علاش في الجبال ديما كتلقى فيهم دوك الحجرات كبارين خارجين من هنايا. علاش؟ حيت دوك الحجرات الصغار كلهم كيتجروا مع البحر، مع الشتا، كاع داك الرمله، الطين، كلشي كيتجر مع الشتا، كيبقاو غير دوك الحجرات الكبار. وهذه هي هاد لابارتي هادي.
L'importance de l'effet érosif de la pluie dépend de la taille et de la masse des gouttes. L'importance de l'effet érosif de la pluie dépend de la taille et de la masse des gouttes. L'importance de l'effet érosif de la pluie dépend de la taille et de la masse des gouttes, de leur vitesse de chute et de la durée de l'averse et de la pente du substrat. يعني الأهمية ديال هاد يعني ديال ليغوزيون هاد الشتا هادي باش انها تهز لك لي بارتيكول اللي هما كبار خاص كاين ديبون دو لا طاي يعني لا طاي يعني الا كانت نقطه يعني لا طاحت لنا نقطه من السماء كبيره واش هي لا طاحت لنا نقطه صغيره الا طاحت لنا نقطه كبيره راه غادا تضرب مثلا تضرب في الارض راه غتهز لك راه داكشي غيتهز من بلاصتو وين الا طاحت نقطه صغيره ما عندها ما غتاثرش بحال انا نشرح لكم مثلا بحال مثلا ملي كطيح ديك الشتا مجهده كيكونوا دوك النقط كبار ومجهده يعني ملي كطيح الشتا مجهده والنقط كبار راه غادي تهز دوك لي بارتيكول اللي كاينين في الارض غادي تهزو غادي تجرهم معاها ولكن ملي كطيح ديك الشتا خفيفه بحال الندا كطيح خفيفه هذيك ما كتاثرش على الارض كطيح بشويه وكتابسوربا بشويه ولكن ملي كطيح الشتا مجهده والنقاط كبار وكدير الفيضان هذيك هي اللي يعني هذيك عندها واحد الاثر كبير على ليغوزيون يعني هنا قال لك لامبورطونس دو ليفي ديغوزيون دو لا بلوي ديبون دو لا تاي دونك على حسب لا تاي ديال ديك على حسب لا تاي ديال ديك النقطه ديال الماء ديبون دو لا تاي لا ماس دي غوت يعني الثقل ديالهم دو لور فيتاس دو شوت يعني لا طاحت مجهده او لا طاحت بشويه لا ديوغي دافيرس يعني الشتا الا طاحت لنا لمده ساعه ماشي هي طاحت لنا لمده دقيقه يعني الا طاحت لمده ساعه راه غادي تجر كلشي الا طاحت لمده دقيقه غتجر لك واحد شويه وصافي وغادي تحبس وغادي لي بارتيكول غيتحركوا من هنا وغيتحطوا لك هنا مثلا صافي وغادي تحبس الشتا اي دو لا بونت دو سوبسترا مثلا الا طاحت لك في الراس ديال الجبل راه غتجر لك داكشي مزيان ولكن الا طاحت لك هنايا واحد لا سيرفاس اللي هي بلان راه غادي تحركها من بلاصتها وغادي تحبس يعني كل ما كانت لا بونت كل ما كيكون ليغوزيون اللي هو كبير وهادو هما لامبورطونس دو ليفي ليغوزيف على حساب لا طاي ديال لا غوتليت دو على حساب لا ماس دي غوت على لا فيتاس دو شوت هي الجهد ديالها السرعه ديالها ديوغي دافيرس المده ديال الهطول ديال الامطار ولا بونت يعني لا بونت ديال ديك البلاصه فين غادا طيح il existe دو تيب دو رويسيلمون يعني جريان ديال الماء فيه جوج ديال لي تيب فيه لو رويسيلمون كونسونطري يعني اون فيلي دو يعني لو رويسيلمون كونسونطري اون فيلي دو هو ملي كيكون عندك جريان ديال الماء في واحد كيتكونسونطرا هكا كيبان لك جريان ديال الماء في واحد ما عرفتش كنقولها لكم في العربيه بالعربيه جريان ديال الماء واحد كيما بحال هكا غويسيلمون بحال غويسيلمون هكا من شي كويس وكيمشي داك الماء هكا هذاك هو لو غويسيلمون في لي دو يعني خيط ديال الماء غادي كوندوي دونك كاين لي غويسيلمون لا بلاتي كاين لو غويسيلمون كونسونطري باش نعرفوا اللي كاينين وكاين لو غويسيلمون اون ديفيوز يعني غويسيلمون اون كونسونطري كيكون هو داك على شكل خيط وغويسيلمون ديفيوز كيف بحال اللي قلنا هنايا يعني كطيح الشتا وكتهبط كامله هكا يعني ماشي كتجمع وكتمشي في خيط واحد الشتا لا كطيح وداك الماء اللي كيتجمع كيمشي هاك اما كونسونطري كطيح الشتا وكيبقاو يتجمعوا دوك لي فيلي ديال الماء وكيتجمعوا بيناتهم في واحد الفيله وكيهبطوا دونك le ruissellement concentré conduit au creusement ou ravinement de la surface topographique يعني كيتقب لينا ديك البلاصه حيت هو كيمشي كونسونطري هكا كيتقب ديك البلاصه كيبقى يتقبها l'absence du couverture végétale surtout au climat semi-aride يعني في البلايص اللي ما فيهمش الربيع كما قلنا كيكون ساهل ليغوزيون ياك في البلايص اللي ما فيهمش الربيع وحتى الماء تا هو من بين هاد الاسباب هادو الا ما كانش الربيع في ديك البلاصه وطاحت الشتا راه غادي وما كانش فيها الربيع ديك البلاصه راه غادي تجر ديك الرمله اللي كاينه تماك اولا داك التراب سورتو في لو كليما سيمي اريد يعني نصف جافه accentue ce type d'érosion qui devient plus important avec creusement de ravins plus profonds et plus nombreux, donnant lieu à des terrains de passage appelés les bondlands. يعني هاد لو تيب هاد ديال سميتو ديال هاد ليغوزيون هذا كي على شكل فيلي ديال الماء كيعطينا واحد لي تيران او باساج ابلي لي بوندلاند كيعطينا واحد الشكل ديال
واحد الشكل ديال الوديان كيتسماو لي بوند لاند، لي بوند لاند، وهادي حفظوها. وانا نحاول نقلب لكم على التصويره ديال لي بوند لاند نحطها لكم. Donc le ruissellement des fuses، les pellicules d'eau ruissellent يعني بيليكول قشرة ديال الماء هابطة، génère plutôt des paysages rocheux et des cheminées d'effet. يعني منين كيهبط داك الماء اش كيخلي حجيرات، حجره واحده حجره واحده حجره واحده حجره وبيناتهم الخوايا، يعني حجيرات باينين وكاع داك التراب اللي كان فيهم فوق منهم في الجناب ديالهم تحيدوه، يعني كيبقاو دوك الحجرات باينين لك محطوطين بحال هكا، كيبان لك واحد لا سيرفاس اللي محطوطه فيها الحجر بحال هكا مثلا هكا، والماء داز فوق منهم جر داكشي كامل. نحاول نقلب على شي تصويره نحطها لكم. Les effets du ruissellement sont particulièrement marqués dans les régions arides et semi-arides à végétation. هاد لو تيب هذا دو ruissellement ديفوز اللي كيكون على شكل قشره ديال الماء كيكون معروف في البلايص اللي هما كيكونوا نصف جافين، يعني كيكون فيهم كتكون لا فيجيتاسيون اللي كتكون باعده، كتكون هنا شجره هنا شجره هنا الربيع، فهمتي، ما كيكونش يعني فيه الربيع كتير، حيت لو كان الربيع كتير ما غاديش يجرب ما غيدي منه والو، حيت الجذور ديال الربيع كيشدوا التراب. L'exemple, le relief karstique, il résulte à la fois des phénomènes de dissolution, de ruissellement en surface et des phénomènes de dissolution, circulation en profond la partie l'eau souterraine. المهم هذه ماشي مشكل هذا الاكزومبل هذا، المهم هو انكم تعرفوا بان كاين لو رويسيلمون كونسونطري وكاين لو رويسيلمون اون ديفوز، هذه اللي خصكم تعرفوا. وكاين نمشيو دابا ليغوزيون فلوفياتيل، يعني قرينا ليغوزيون فيها ليغوزيون ايوليان، فيها ليغوزيون فيها لاكسيون دو لا بلوي، ودابا حنا وصلنا ليغوزيون فلوفياتيل. ليغوزيون فلوفياتيل شنو هو؟ les rivières, fleuves et torrents sont capables d'éroder leur substrat, de transporter et accumuler les sédiments, de transporter et d'accumuler des sédiments. L'érosion est d'autant plus importante que la vitesse de turbulence et la charge sédimentaire du cours d'eau sont élevées. يعني هنايا l'érosion fluviatile شنو هو؟ منين جاي من الواد اولا من النهر، الواد اولا النهر، وغالبا النهر هو اللي كيكون عنده لا توربولونس. شنو قلنا قبيله لا توربولونس؟ يعني لا توربولونس هي ملي كيكون الماء مثلا بحال ملي كتشوف شي واد مجعور، فهمتي، كيضرب داك الماء مجهد وكيدير بحال هكا، وداك الماء مخلوط، هذاك الماء اللي كيكون مخلوط كيضرب بحال هكا، هذاك راه كيهز لي بارتيكول من بلاصتهم. يعني كل ما كانت لا توربولونس كبيره، لا توربولونس ديالو كل ما كيكون ليغوزيون كبير بزاف. علاش كان الوديان ديما الواد كتلقى لتحت ديالو غير الصم، غير الحجر. علاش؟ حيت لي بارتيكول الصغار جرهم بديك تاع لا توربولونس جرهم، ولي بارتيكول الكبار شي لي بلوك كبار الحجر كبير وتيجرو بداك الجهد ديال لا توربولونس ديالو. يعني كل ما كانت لا توربولونس كبيره وكل ما كان الجريان ديال الماء كبير كل ما كيكون ليغوزيون كبير بزاف. وهذا الشيء اللي قصدوا لينا به هنايا لا توربولونس الى شارج سيديم او كور دو. دونك لا توربولونس كتلعب لنا واحد الدور اللي هو كبير، لي ريفيير لي فلوف لي طور. المهم dans le cas des substrats peu consolidés, la turbulence du courant suffit à creuser le fond du cours d'eau et à saper les berges pour entailler les formations rocheuses dures. Le courant doit transporter des sédiments grossiers, du sable, gravier, qui jouent le rôle abrasif. يعني le sable et le gravier jouent le rôle. يعني كيكون عندنا مثلا واحد لا سيرفاس اللي هي بلان بحال هكا، مثلا نحاول نرسمها لكم. مثلا هاد لا سيرفاس كيدوز الماء من هنا، كيدوز بديك لا توربولونس ديالو، شنو غيبقى يحفر لينا هاد البلاصه، يعني غيحفرها كتحول، غتولي دايره بحال هكا، تولي دايره بحال الواد.
يعني الماء دايز من هنا كيبقى يتقب فيها. وهادوك لي بارتيكول اللي كيهز معاه هادوك ديال الصابل وديال الغرافيي الحجر ودوك قلنا له صابل فيه الكوارز، كيبقاو يهرسوا داك لي بارتيكول اللي كاينين لقدام، تيزيدوا كيهرسوهم وكيزيدوا كيردوهم ليس. مثلا كانت شي حجره هكا مقمقمه هكا، دوك لي بارتيكول كيبقاو يضربوا فيها ولا كوارز، وهذه حتى كتولي هكا، كتولي ليس، كتولي ملسه. يعني حتى دوك لي بارتيكول اللي كيترونسبورطاو بالماء حتى هما عندهم دور في سميتو، عندهم دور في l'érosion. L'érosion fluviatile est particulièrement importante dans les parties hautes du courant d'eau. Elle produit des vallées en V, soit en U. يعني l'érosion فيه كيكون مهم بزاف. l'érosion فيه كيكون عنده واحد الطاقه اللي هي كبيره. مثلا هنايا الجبل، وهنايا هابط واحد الواد من هنايا، مثلا هابط لنا واد من هنا، يعني هاد الواد هذا غادي يكون ليغوزيون ديالو كبير بزاف هنا الفوق اكثر من هنايا، حيت هنا الجريان ديال الماء كيكون كبير بزاف. هنا لا، كيكون الواد بدا كيحبس، وهنا كيبقى غادي غير بشويه. يعني هنا الجريان ديالو كيكون كبير، هنا ليغوزيون كيكون كبير بزاف. هادشي اللي قصدونا هنا في هاد لابارتي هادي. اون في دونك كيبرودويزين، يعني كيعطيونا جوج تيب ديال لي فالي، جوج تيب ديال الانهار اولا ديال الوديان. يعني كيعطينا اون تيب في، يعني اون تيب في سيتادير الواد كيكون داير بحال هكا، عنده هاد لا فورم هادي بحال هكا، يعني الماء كيبقى كيتقب كيعطينا هاد الفورم هادي. اولا اون نو، يعني كيعطينا هاد لا فورم هادي بحال هكا، الواد كيكون سوا بحال هكا سوا بحال هكا وهكا. يعني هكا، يعني انا بغيت نقصد لكم هكا شنو هي زعما، يعني او اون تيب او، يعني الواد كيكون غادي هكا بحال هكا بحال هكا، الواد ها او على الشكل ديال او. اوكي هكا هذا الواد دابا هكا، الواد دايز وسط منو الماء. اون تيب في كيكون بحال هكا. تنحاول نبسط ما في الامكان باش تفهموها الاخوان. اون تيب في كيكون هكا ها هو اون تيب في. شتيه كيكون، يعني كيبقى الماء كيدوز حتى كيخرق لينا واحد الواد على هذا الشكل. اون تيب في هي في كتبان لكم. كنتمنى تكونوا فهمتوا. ما فهمتوش شي حاجه خليوها في كومونتير. اون في دون لي روش موبل dans les roches meubles, ces vallées peuvent être soit étroites si elles sont situées dans le cours supérieur, la haute vallée, ou larges s'ils sont situés vers le cours inférieur, la base du vallée. يعني هاد لي فالي اون في دون لي روش مeubles، يعني كيكونوا في البلايص اللي كيكون فيهم التربه اللي هي رطبه، ماشي رطبه يعني تربه، حيت البلايص اللي كيكون فيهم عاوتاني الحجر وداك الشيء قاصح ما غيمكنش يتقبلنا بحال هذا. يعني الماء ملي كيبقى يدوز وكانت التربه رطبه وكانت ديك البلاصه رطبه، كيعطينا فالي اون تيب في، يعني كيعطيها لنا على شكل في، يعني كيبقى يتقب تيعطينا فالي اون تيب في. وكيكون لا فالي بوتيتر سوا اتخوات كور سوبيريور لا هوت يعني الواد كيكون مضيق، كيكون بحال هكا مضيق في الراس ديال الجبل اولا الفوق في الراس ديال الواد، وكيكون مواسع بحال هكا لتحت ديال الواد. يعني الفوق ديال الواد علاش؟ حيت الفوق ديال الواد اصلا يلاه بادي الجريان، وثاني حاجه كتكون السرعه كبيره، يعني كيبقى يتقب هو لداخل، يعني فهمتي كيبقى يهرز لي بارتيكول اللي كاينين لداخل، ما كيهش لي ولكن ملي كيهبط لتحت السرعه ديال الماء كتقلال. يعني شنو كيولي كيضرب حتى الجناب، وكيجر مع حتى الجناب، وكيعطينا دي فالي اللي هما ايبار. وكاينين اون تيب او غورج دون لي روش كونسوليدي ou gorge dans les roches sont consolidées. يعني اون تيب او بحال هذا، بحال اللي قلنا في الاول كيكون داير من هنايا على شكل او، على الشكل ديال او بحال هكا، الشكل ديال او ها هي او كتبان لكم ياك. دونك dans les sinuosités des cours d'eau ou méandres. les méandres هما هاد الشكل هذا، كيكون الواد شاد هاد الطريق هادي بحال هكا،
يعني غادي وكيدور بحال هكشي، هادو كيتسموا دي مياندر. ليغوزيون ا ليو سور لا ريف كونكاف، يعني لاغوزيون كتكون في هاد لي بارتي هادي، وانا غادي نشرح لكم شنو زعما كتكون في هاد لا بارتي هادي. abrupte où le courant est fort، يعني هنا لي كورون كيكون تري فور و كي باغ كونسيكونس ريكول، يعني ملي كيضرب هنا كيرجع، يعني كيضرب راه كيغودي وكيعاود يرجع. اوكي انا غادي نشرح لكم هاد المسائل. كي باغ كونسيكونس ريكول الوغ كو دون لي ريف كو دون لا ريف كونفكس، يعني لا ريف كونفكس هي هادي اللي بالليموني، حيت هادي كونفكس وهادي اللي بالزرق كونكاف. convexe basse où le courant circule lentement، يعني الماء كيمشي من هاد الجهة lentement et le siège de dépôt des eaux de mouvement des rives sont à l'origine de la migration des méandres vers l'aval. دابا شنو قصدو لنا هنايا؟ دابا الماء حنا ملي كيكون غادي دابا الماء دايز لنا من هنايا، غادي من هنا غادي من هنا، فين في نظركم الماء غيضرب هنا ولا غادي يضرب هنا؟ دابا هذا اللي هنا، هذا اللي بالكحل هو الواد، هذا اللي بالكحل هو الواد، وهادو اللي بالجناب هنا بالزرق هما شنو هي بعدا كونكاف بالفرونسي؟ شنو هي كونكاف؟ هي شي حاجه مقعره بحال هكا كنسميوها كونكاف. وشنو هي كونفكس؟ هي هكا، هي محدبه، يعني اي حاجه محدبه بحال هكا كنقولوا لها كونفكس، واي حاجه مقعره بحال هكا كنقولوا ليها كونكاف. داكشي علاش هنا قال لك لا بارتي كونكاف، يعني لا بارتي المقعره، هي لا بارتي المقعره هي ديك اللي جات من ليه، ولا بارتي كونفكس هي هذه اللي جات من هنا. شتي حيت جات محدبه بالنسبه للواد هذه راه محدبه حيت كيمشي من ليه، ولكن هذه راه مقعره، يعني هذه هي اللي غيضرب فيها. يعني الواد ملي يكون جاي غيضرب هنا، يعني هاد لي بارتي هاد البلايص اللي هنا غادي يزيد ايغودي، غيزيد يجر معاه لي بارتيكول اللي هنايا، ولكن هنا ما غيجرهمش معاه حيت هادي ما غيضربش فيها، هو غيضرب في هادي، حيت الواد ملي يكون جاي غيكون جاي هكا غادي يضرب هنايا، يعني غادي يضرب غادي يجر هاد لي بارتيكول، يعني هو كي ايغودي هاد البلايص اللي هما كونكاف، والبلايص اللي هما كونفكس ما كتوقعش ليها ليغوزيون، يعني كيزيد يوسع من هنا وكيعاود يزيد يوسع من هاد البلايص هادو اللي كونكاف هنا، وكيعاود يزيد يوسع من هاد البلايص اللي هنا كونكاف هنايا. دونك هاي ليغوزيون ا ليو سور لا ريف كونكاف. لا ريف كونكاف هي هاد لا بارتي هادي اللي من هنايا. ولاكيمولاسيون سور لا ريف كونفكس، يعني هاد البلاصه كيزيد يهرس فيها، وهاد البلاصه كيزيد يتاكيمولا فيها التراب. مثلا غادي يتقب من هنا، وهذاك لي بارتيكول اللي غيهز من هنا غيبقى يهز من هنا، يعني غيبقى هاد الماء غيبقى يهاجر لهاد الجهه هادي، وغيبقى يصاوب واحد، يعني هاد الواد هذا غيبقى يزيد ويكبر هنايا، يبقى يزيد ويكبر هنايا، يعني هاد البلاصه غيبقى يتزاد فيها الرمله، يعني هنايا كتوقع لاكيمولاسيون ديال هاد الرمله ولا التراب اللي كاين تماك. كنتمنى تكونوا فهمتوا. ندوزو لا بارتي جايه، اتقنا ليغوزيون ماران. دونك دابا دخلنا في ليغوزيون ماران. ليغوزيون ماران فيه ليغوزيون دي فاليز، فيه ليغوزيون دي كوت باز، فيه ليغوزيون اوكي المهم ماشي مشكل. ليغوزيون ماران كاين ليغوزيون غلاسيير. دونك هادشي اللي بقى لينا في هاد البلاصه ديال ليغوزيون. ولاني واش نكملو ولا لا؟ المهم نحاول نكمل ونحاول نزرب لكم حيت الفيديو بدا كيطول عاوتاني. Donc l'érosion marine, les vagues et les courants marins sont des agents d'érosion qui contribuent au façonnement des rivages, mais dont ces derniers sont également actifs en milieu marin profond sur les littoraux. L'érosion marine produit des falaises, des encoches, des plateformes d'abrasion en milieu marin profond. Les courants peuvent déplacer des matériaux et creuser des chunaux. دونك شنو هو ليغوزيون ماران؟ هو ملي كيكون عندنا هنايا الشاطئ هنايا، دونك هنايا كاين الشاطئ، هنا عندنا الشاطئ هو البحر، المهم هذا البحر وهنا الشاطئ. انا غادي نحاول نرسم لكم الشاطئ كيفاش كيكون الشاطئ بحال هكا ياك. دونك هذا البحر وهذا الارض، هذا فين كتكون الرمله. يعني الشاطئ ملي غيبقاو يضربوا فيه الامواج، ملي غيبقاو يضربوا الامواج شنو غيوقع؟
راه غاديين يبقاو غاديين وكيجرو في ديك الرملة، غاديين وكيجروها، غاديين وكيجرو في ديك الرملة. هذا سي ان تيب ديغوزيون. اوكي، انا كنحاول نشرح لكم اون جينيرال. مثلا قلنا هنايا كاينه هنايا واحد لافالاز، يعني كاين هنايا واحد اش كنسميوه حافه، حافه اون فالاز، اون فالاز. دونك هذه حافه. هاد الحافه هادي الا بقاو هنا كيضربوا لنا المواج، مثلا كيضربوا هنا كيضربوا لنا المواج، موجة على موجة على موجة على موجة على موجة، كيضربوا المواج كيضربوا. شنو غيوقع لنا في هاد البلاصه هادي؟ هاد البلاصه هادي غادي تولي غادا وكتتقب، غادا وكتتقب، غادا وكتتقب. وهادو غادي نمحيوهم من هنايا، حيت هاد البلاصه غادا تهرس من هنايا، شتي؟ بسبب المواج تبقى تضرب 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 غادي تتقب ديك البلاصه. هادو كيتسموا دي زونكوش، كيتسمى هاد البلاصه دي زونكوش. هادي شنو غيوقع لها مع الوقت؟ غادا تهرس، غادا تهرس من هنايا، غادا تشقق وغادا طيح. هذا سي ان تيب دو غوزيون ماغا، وغندخلو باغ ديتاي في هاد الشيء هذا. انا شرحت لكم اون جينيرال شناهي لي غوزيون ماغا، ونخليكم حتى الفيديو الجاي ونكملوا ان شاء الله شنو هو لي غوزيون ماغا. المهم انا حاولت نعطيكم فكره، والفيديو الجاي ان شاء الله ونكملوا هاد المسائل هادو. وما تنساوش ابوني وديروا جيم لا فيديو اللي عجبكم، ما عجبكمش ديروا ديزلايك وخليو كومونتير الا ما فهمتوش شي حاجه. وشكرا جزيلا والله يعاونكم. وكان معكم الاخ ديالكم من قناه العلم نور. وشكرا الله يعاونكم. السلام عليكم.